السلام عليكم اهلا الخوت، كي دايرين نتوما؟ مزيان هانيين. انا اخوان واحد الفيديو جديد. شوفوا هاد السفرجل، شوفوا هاد الخيرات. يلا تبعوا معنا هاد الفيديو، واللي دخل الفيديو ما ينساش يدير لايك ويدير اشتراك. يلا تبعونا الاخوان. معنا الخوت هاد الخيرات. مليحة خير يا زيد، مليحة مليحة والله الا مليحة، ها ومليحه صاحبي وخير. عمي كي داير هادشي هاد الخيرات؟ السلعة مزيانه، هاد السلعة السلعة qualité والسلعه رطبه، السلعة رطبه، شي السلعة كي دايرة، السلعة رطبه، سلعه زوينة ماشي سلعه qualité، ما كاينش تحصلهاش في الغرب والغلب ما تحصلهاش في الغرب ولا شي حاجة. هذا الشيء هذه السلعة كتتواجد في نواحي ديال الجمعة ديال لاله ميمونة عند القيصومي الطبيب ديالنا. تبع السوق الاربعاء ياك؟ تبع السوق الاربعاء. السلعة qualité هنا. السلعة كي دايرة، السلعة مليحة هذه. كاينش في شي بلاصة ما تحسنش في شي بلاصة، كاينه في القصار، في النواحي ديال القصار، النواحي ديال العرايش وهذاك الشيء، ولكن ما هنا في الجمعة ديال لاله ميمونة السلعة رطبه ومليحه. راس السوق. راس السوق. سلعه مليحة. مليح. ندخل اليوتيوب نتفرج فيها اليوم. غنصور الفيديو تما. يلا سوس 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 سوس. الخوت الناس ضايعين. كيفاش ضايع؟ سوس ابو سيدي، سوس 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 سوس. هاي سوس. هذه مضروبة. انا هاكي. يلا يلا. كيمشي للفريكو هذا السفرجل كيمشي للفريكو، ولكن المليح الخوت. هانا الخيرات تبارك الله، هانا المليح، هانا يا اخوان. سمحوا لنا على الشمس. هانا الخيرات تبارك الله. خيرات تبارك الله. الخيرات تبارك الله، مليحة الخوت. هذا الخوت هذا. المليحة راه السوق الخوت، تبارك الله خيرات تبارك الله. قولي اليزيد عطو كاميرا مقوده تبارك الله على اليزيد. خايبة خايبة ياك. كاميرا ناضيه يا سيد. هلا هلا هلا. ايه ها هو هذا كيتفلى. مليح مليح مليح. ها كيتفلى مليح كيبقى يتفلى. الله الا مليح. هو البي. بشوية عاشا وراه. زيد زيد يا جمال هيدي. اسمع نضربو كلشي. زيد زيد زيد. واه يا تكذب يا زيد. زيد وراه. ضايع ضايع اش كدير؟ عاود فور، هاو فور هذا. هذا عاود فور اللي كيضرب اللوز. اييه ها انتم الخوت تفور كيضرب اللوز. حلا قوة. كيفاش؟ ولا حول ولا قوة الا بالله. ايوا عندنا امشيو طلعوا. هاو سليمان هاو. انتم الخوت هادو ضايعين. شوفوا التحسينه كيف داير. هاو داير الطيزنه. عفريت. عفريت. هاي يلا يا اخوان وصلنا لنهاية الفيديو. يلا ان شاء الله يا اخوان ما تنساوش لايك اشتراك يشوف اول مرة هذا الفيديو. تهلاو.